أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في الخطبة الماضية عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد، وإليكم الآن مزيدا من التفاصيل بهذا الشأن. عندما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم في أرض أحد، كان جيش المسلمين يواجه جبل أحد من جانب، مما أدى إلى حماية مؤخرة جيش المسلمين من هجوم العدو. وكان في الجانب الآخر ممر جبلي، وكان ممكنا للعدو أن يهاجم من هذا المكان عند سنوح الفرصة. فقد تفطن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطورة الموقف وحساسيته، وعين على الممر 50 من الرماة، وأمر عليهم عبد الله بن جبير أخا بني عمرو بن عوف. وقد جاء في صحيح البخاري تفصيل ذلك كما يلي: إن رأيتمونا تخطفنا الطير فلا تبرحوا مكانكم هذا حتى أرسل إليكم، وإن رأيتمونا هزمنا القوم وأوطأناهم فلا تبرحوا حتى أرسل إليكم. وفي رواية أخرى في البخاري قال: لا تبرحوا إن رأيتمونا ظهرنا عليهم فلا تبرحوا، وإن رأيتموهم ظهروا علينا فلا تعينونا، أي لا تتركوا المكان في أي حال. يقول أحد كتاب السيرة: انضحوا الخيل عنا لئلا يأتون من ورائنا ويهاجمونا، وإن كانت لنا اثبتوا مكانكم لا نؤتين من قبلكم، الزموا مكانكم لا تبرحوا عنه، وإذا رأيتمونا نهزمهم حتى ندخل في عسكرهم فلا تفارقوا مكانكم، وإن رأيتمونا نقتل فلا تعينوننا ولا تدفعوا عنا، وارشقوهم بالنبل فإن الخيل لا تقدم على النبل، إنا لن نزال غالبين ما ثبتتم مكانكم، اللهم إني أشهدك عليهم.
ويقول كاتب آخر: فإذا رأيتم أننا نجمع الغنائم فلا تنضموا إلينا، لابد أن تحرصوا على حمايتنا في كل الظروف. ويقول كاتب آخر في ذكر 50 راميا: ومن أتيحت له فرصة رؤية ميدان المعركة والتعرف على موقع جبل الرماة الذي يقع على أطراف وادي القناة، سيتعرف على التجربة العسكرية العظيمة للرسول الكريم صلى الله عليه وسلم. لقد تميز النبي صلى الله عليه وسلم بالمهارة الواسعة في تخطيط القوة العسكرية وتنظيمها، واختيار أفضل الفرص والإعداد اللازمة لكسب المعركة. كانت هذه الاستراتيجية الحربية هي الأفضل، مما يكشف عبقرية القيادة العسكرية للرسول الكريم صلى الله عليه وسلم. وثبت أنه لا يمكن لأي قائد مهما كان ذكاؤه أن يقاتل بخطة أحكم من هذه في تلك الظروف، مع أنه صلى الله عليه وسلم كان قد نزل إلى ميدان أحد بعد العدو. مع ذلك اختار المكان الأفضل لجيشه من حيث السياسة الحربية، فقد حمى النبي صلى الله عليه وسلم ظهره وميمنته بمرتفعات الجبل، والمسيرة كانت الشق الوحيد الذي كان بإمكان العدو أن يصل من خلاله إلى مؤخرة الجيش الإسلامي، فقد أغلقه صلى الله عليه وسلم بالرماة، ثم اختار في ميدان الحرب مكانا أعلى نسبيا لمعسكره، واضعا في الحسبان أن يتمكن الجيش الإسلامي في حالة الهزيمة لا سمح الله من الوصول بسهولة إلى ملاذ آمن، بدلا من الهروب والوقوع في أسر المطاردين. وإذا هاجم العدو مركز الجيش الإسلامي وتقدم للسيطرة على مركز الجيش، فسوف يتكبد خسارة فادحة. وهكذا أجبر النبي صلى الله عليه وسلم العدو على البقاء في الصحراء في مكان منخفض. ظنت قريش أن جيش الإسلام سيخرج من المدينة وينزل أمامهم مباشرة، إلا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صف الجيش بأسلوب جعل منه نصف دائرة، وترك العدو في الغرب، واختار لجيشه المكان الأكثر أمانا خلف العدو. فهكذا أصبح الجيش الإسلامي الآن في وضع ممتاز، حيث كان جانبه الخلفي والأيمن محميان بجبال أحد، وعلى الجانب الأيسر كان الرماة لحماية الممر، وكان الجزء الجنوبي الشرقي وراء جبل الرماة هو وادي قناة، وكان من المستحيل على العدو الهجوم منها. لقد ذكر ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه تفصيل واقعة أحد في كتابه سيرة خاتم النبيين. لقد تقدم النبي صلى الله عليه وسلم متوكلا على نصرة الله تعالى، ونزل في ميدان أحد، بحيث كان جبل أحد وراء المسلمين وكأن المدينة أمامهم. هكذا جعل صلى الله عليه وسلم أخيرة الجيش محفوظة، كان في الجبل وراءهم ممر، وكان من الممكن للعدو أن يشن الهجوم من ذلك الاتجاه، فدبر النبي صلى الله عليه وسلم حماية هذا المكان، بحيث عين هنالك 50 راميا تحت إمرة عبد الله بن جبير رضي الله عنه، ونصحهم ألا يتركوا المكان مهما كان الأمر، بل يجب أن يستمروا في إطلاق السهام على العدو. كان النبي صلى الله عليه وسلم كثير الاهتمام بحماية هذا المنفذ، حتى نصح عبد الله بن جبير رضي الله عنه مرارا
ألا يتركه هو وأصحابه مهما كان الأمر، حتى ولو رأيتم انتصار المسلمين وفرار العدو مهزوما، أو رأيتم هزيمة المسلمين وغلبة العدو عليهم، فلا تتركوا الجبل بأي حال. وقد جاء في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم بما مفاده: لا تتركوا الجبل وإن رأيتم الطيور تأكل لحومنا، إلا أن آمركم بتركه. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه بهذا الشأن: وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى ميدان أحد أخيرا، وعين هنالك 50 راميا لحماية الممر في الجبل، ونصح قائد الرماة قائلا بأن هذا الممر مهم جدا، فلا تتركه سواء أقتلنا أو انتصرنا. ثم خرج صلى الله عليه وسلم لمواجهة العدو مع 650 صحابيا، وكان هذا العدد يقارب 5 عدد العدو. بعد تعيين الرماة اطمأن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وانصرف إلى إعداد الصفوف وتكليف القادة بمسؤولياتهم. إن وضع المسلمين في الظاهر كان ضعيفا جدا مقابل الكفار من حيث العدد والعدة والعتاد، وكان هناك تفاوتا كبيرا بين الفريقين من حيث جودة الأسلحة أيضا. أما من حيث العدد فكان هناك مسلم واحد مقابل 4 من المشركين، فكان جيش المشركين حائزا على وضع ممتاز من حيث كتيبة الفرسان أيضا. وزد إلى ذلك أن معظم الشباب في الجيش الإسلامي بغير الدروع، وكان 100 منهم لابسين الدروع، بينما كان في جيش مكة أي جيش الكفار 700 يلبسون الدروع، وكان هذا العدد يساوي عدد جيش المدينة ببكرة أبيه. لقد صف جيش المشركين في 10 صفوف، بينما كان لجيش المسلمين صفان فقط. وقد عين 50 راميا على الممر ناحية الجبل، وكان المسلمون يحتلون المكان الأهم والأحكم في ميدان القتال. عين رسول الله صلى الله عليه وسلم الزبير بن العوام على ميمنة الجيش، وعلى ميسرته المنذر بن عمرو الغنوي. وقال صلى الله عليه وسلم: من يحمل لواء المشركين؟ قيل: طلحة بن أبي طلحة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن أحق بالوفاء منهم. فأخذه من علي ودفعه إلى مصعب بن عمير الذي كان من القبيلة نفسها، أي من بني عبد الدار بني قصي. أي أعطى النبي صلى الله عليه وسلم اللواء لمسلم من القبيلة التي كان منها حامل لواء قريش. يتابع الكاتب: كانت العائلة نفسها مكلفة بحمل اللواء قبل الإسلام، أي بنو عبد الدار. والمراد من الوفاء هو إيفاء عهد، هو عهد قصي، أي إيفاء عهد الوفاء للقوم. والذي قال النبي صلى الله عليه وسلم عنه: نحن أحق بالوفاء منهم. وكان شعار المسلمين يومئذ: أمت أمت. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو الله تعالى بتضرع وخشوع وخضوع وابتهال للفتح والانتصار. كان على ميمنة صفوف الجيش الإسلامي وميسرته أنصار المدينة، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم موجودا مع المهاجرين في قلب الجيش حيث يكون القتال أشد، وكان مقامه صلى الله عليه وسلم في الوسط تماما خلف الصف الثاني مع المهاجرين، أي كان صلى الله عليه وسلم موجودا في وسط الصف الثاني بعد الصف الأول فورا. وكان صلى الله عليه وسلم قد أمر الصحابة ألا يتقدموا قبل تلقيهم الأوامر منا.
وقد وردت رواية في صحيح مسلم عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا يوم أحد: اللهم إنك إن تشأ لا تعبد في الأرض، أي إن لم تنصرنا فهذه هي النتيجة. وفي بعض الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا هذا يوم بدر، فقد ذكر هنا أيضا. وقد ورد في شرح صحيح مسلم أن من المحتمل أنه صلى الله عليه وسلم دعا ذلك في كلتا المعركتين، والله أعلم. وعن سعد بن أبي وقاص أن عبد الله بن جحش قال: تعال معي ندعو الله معا، فلما تنحيا دعا الله سعد: يا ربي إذا لقينا القوم غدا فلقني رجلا شديدا بأسه فأقاتله فيك ويقاتلني، ثم ارزقني عليه الظفر حتى أقتله وآخذ سلبه. ثم قام عبد الله بن جحش فدعا الله: اللهم ارزقني غدا رجلا شديدا حرده شديدا بأسه أقاتله فيك ويقاتلني، ثم يأخذني فيجدع أنفي وأذني، فإذا لقيتك غدا قلت: يا عبد الله فيما جدع أنفك وأذنك؟ فأقول: فيك وفي رسولك، فيقول: صدقت. قال سيدنا سعد بن أبي وقاص: يا بني، كانت دعوة عبد الله بن جحش خيرا من دعوتي، لقد رأيته آخر النهار وإن أذنه وأنفه معلقان في خيط، أي كان العدو مثل فيه، وقد أجيب دعاء كليهما، حيث انتصر أحدهما على العدو والثاني أيضا قاتل بشجاعة لكنه استشهد، فهذا كان بيان دعائهما. وقال عبد الله بن عمرو بن حرام: رأيت في الرؤيا قبل يوم من أحد مبشر بن عبد المنذر، وكان قد استشهد في بدر، يقول لي: أنت قادم علينا في أيام. فقلت: وأين أنت؟ قال: في الجنة، نسرح فيها كيف نشاء. قلت له: ألم تقتل يوم بدر؟ قال: بلى، ثم أحييت. فذكر ذلك عبد الله بن عمرو بن حرام لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذه الشهادة يا أبا جابر. ففي رواية عن جابر رضي الله عنه أن أباه قد استشهد في أحد. وقد ورد في تفصيل ذلك أكثر أن المشركين اصطفوا في السبخة وتعبأوا للحرب جيدا، وهم 3000 ومعهم 200 فرس قد جنبوها، فجعلوا على ميمنة الخيل خالد بن الوليد، وعلى الميسرة عكرمة بن أبي جهل، وعلى المشاة صفوان بن أمية، ويقال عمرو بن العاص، وعلى الرماة عبد الله بن أبي ربيعة، وأسلموا كلهم لاحقا، ودفعوا اللواء إلى طلحة بن أبي طلحة من بني عبد الدار. وإنما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنا أحق بالوفاء، فقد ورد تفصيل ذلك. دفعوا اللواء إلى طلحة بن أبي طلحة من بني عبد الدار. وقال أبو سفيان لأصحاب اللواء من بني عبد الدار يحرضهم بذلك: يا بني عبد الدار، إنكم قد وليتم لواءنا ببدر، فأصابنا ما قد رأيتم، فإنما يتوقف حكم الحرب على أصحاب راياتها،
إذا كان صاحب اللواء قويا يتشجع الجنود، وإذا هرب القوم كلهم. فإما أن تكفون لواءنا، وإما أن تخلوا بيننا وبينه فنكفيكموه. فكان قد أثار حميتهم، فقالوا: أنحن نسلم إليكم لواءنا؟ ستعلم إذا التقينا كيف نصنع. وفي الأخير كانت خيام نساء قريش وهن يضربن الدفوف باستمرار ويذكرن قتلى بدر، مما كان يرفع معنويات المقاتلين ويحثهم على تعويض الخسارة السابقة. يقول سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين: بعد أن حمى النبي صلى الله عليه وسلم عقب الجيش الإسلامي، صفه صلى الله عليه وسلم وجعل لشتى الفصائل أمراء، وأخبر صلى الله عليه وسلم أن راية جيش قريش عند طلحة، وكان من العائلة التي هي أحق بحمل راية قريش في الحروب بحسب النظام الذي أقامه جد قريش قصي بن كلاب. فلما علم بذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: نحن أحق بالوفاء القومي، فأخذ راية المهاجرين من سيدنا علي وسلمها لسيدنا مصعب بن عمير الذي كان من نفس عائلة طلحة. وفي الطرف الآخر كان جيش قريش أيضا قد اصطف، وكان أبو سفيان أمير العسكر، وكان على الميمنة خالد بن الوليد، وعلى الميسرة عكرمة بن أبي جهل، وكان على الرماة عبد الله بن ربيعة، وكانت النساء يحمسن الرجال بضرب الدفوف وإنشاد الأشعار. وعندما كان الجيشان يصطفان نادى أبو سفيان المسلمين الأنصاريين: يا معشر الأوس والخزرج، خلوا بيننا وبين أفراد عائلتنا، فأنتم لا تعنوننا. فلامه الأنصار كثيرا ولعنوه. الآن بدأت الحرب، وأول من بدأها أبو عامر الفاسق، وكان يسمى في الجاهلية الراهب، وسماه رسول الله صلى الله عليه وسلم بالفاسق. كان قد هرب من المدينة إلى مكة، وقال لقريش: عندما سألتقي بقومي سينضمون إلي. أي كان عنده سوء فهم أنه عندما سيذهب مع قريش وهناك يعلن اسمه فسوف يترك الأنصار المسلمين وينضموا إليه. باختصار، قد طلع في 50 من قومه، ويقال كان 15 منهم كانوا قد ذهبوا معه إلى مكة، والبقية كان قد جمعهم من شتى القبائل وعبيدا من أهل مكة. فنادى: يا معشر الأوس، أنا أبو عامر. فقال له الأنصار: لا أنعم الله بك علينا يا فاسق. فلما سمع ردهم عليه قال: لقد أصاب قومي بعدي شر. ثم قاتلهم قتالا شديدا وراضخهم بالحجارة. وكان سيدنا حنظلة بن أبي عامر قد شارك في هذه الحرب في جيش المسلمين، واستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم في قتل أبيه بنفسه، فمنعه النبي صلى الله عليه وسلم من القيام بذلك. الجدير بالملاحظة أن النبي صلى الله عليه وسلم في أثناء الحرب نهاه عن ذلك، وقال: سيقتله غيرك، وذلك لكي يحافظ على وعيه.
فبعد أبي عامر خرج رجل من المشركين على بعير له، فدعا للمبارزة، فأحجم عنه الناس حتى دعا ثلاثا، فقام إليه الزبير فوثب حتى استولى معه على البعير، ثم عانقه فاقتتلا فوق البعير. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يلي حضيض الأرض مقتول. فوقع المشرك فوقع عليه الزبير فذبحه. فأثنى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: لكل نبي حواري، وإن حواري الزبير. وقال صلى الله عليه وسلم: لو لم يبرز إليه الزبير لبرزت إليه. فلما التقى الناس ودنا بعضهم من بعض، قامت هند بنت عتبة في النسوة اللاتي معها، وأخذن الدفوف يضربن بها. فقالت هند فيما تقول: ويها بني عبد الدار، ويها حماة الأدبار، ضربا بكل بتار. وتقول أيضا: نحن بنات طارق، نمشي على النمارق، الدر في المخانق، والمسك في المفارق، إن تقبلوا نعانق، أو تدبروا نفارق، فراقا غير وامق. وبذلك حاولت إثارة الحماس والحمية. فلما سمع ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم بك أجول وبك أصول، وفيك أقاتل، حسبي الله ونعم الوكيل. فكانت وسيلة مادية للكفار. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن وسيلتنا هو الله تعالى. باختصار، بدأ الجيشان القتال، وفي ذلك اليوم قاتل الناس بشدة واحتدمت الحرب. وأظهر أبو دجان الأنصاري، وطلحة بن عبيد الله، وحمزة بن عبد المطلب، وعلي بن أبي طالب، وأنس بن النضر، وسعد بن ربيع، وغيرهم شجاعة كبيرة في المعركة. وأنزل الله نصره للمسلمين وأنجز وعده، وقتل المسلمون المشركين بالسيف حتى طردوهم من الجيش أو طردوا جيشهم. هاجمت فرسان المشركين المسلمين 3 مرات، وفي كل مرة هزموا بالسهام. قال سيدنا عمر يومها لأخيه زيد: يا أخي البس درعي. فقال زيد: وأنا أيضا أرغب في الشهادة مثلك. فلم يلبس هذان الأخوان الدروع شوقا للشهادة في القتال. ولما اشتد القتال يومئذ، جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت راية الأنصار، وأرسل إلى علي رضي الله عنه ليحمل الراية ويتقدم. فتقدم ونادى: أنا أبو القصم. فبرز من بين صفوف المشركين بين الصفين رجل اسمه طلحة بن أبي طلحة، حاملا لواء المشركين، وكان من بني عبد الدار الذين كانوا حملة لواء المشركين، لأن والدهم عبد الدار هو الذي صنع لواء قريش. فبارز طلحة بن أبي طلحة المسلمين ونادى مرارا: من يواجهني؟ فلم يخرج إليه أحد. فقال: يا أصحاب محمد، زعمتم أن قتلاكم شهداء إلى الجنة، وأن قتلانا إلى النار. وفي رواية قال: يا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، تزعمون أن الله تعالى يعجلنا بسيوفكم إلى النار، ويعجلكم بسيوفنا إلى الجنة، فهل أحد منكم يعجلني بسيفه إلى النار، أو أعجله بسيفي إلى الجنة؟
وحلف وقال لإثارة مشاعر المسلمين: كذبتم واللات والعزى، لو أيقنتم بذلك حقا لخرج إلي بعضكم. فخرج إليه علي رضي الله عنه، فاختلفا ضربات السيف، فقتله علي رضي الله عنه. وفي رواية: بدره علي وقطع رجله وصرعه على الأرض فبدت عورته، فقال: يا أخي أنشدك الله والرحم. فرجع علي عنه ولم يجهز عليه، فقال له بعض أصحابه: أفلا أجهزت عليه؟ فقال علي: قد انكشفت عورته وهو يستقبلني، فترحمت عليه وعرفت أن الله قد أهلكه. وفي رواية: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي رضي الله عنه: ما منعك أن تجهز عليه؟ فقال: ناشدني الله والرحم. فقال صلى الله عليه وسلم: اقتله. فقتله علي رضي الله عنه. وكان مقتل حامل راية المشركين تحقيقا لرؤيا النبي صلى الله عليه وسلم بأنه مردف كبشا، وسر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك وكبر عاليا، فكبر المسلمون وحملوا حملة عشواء شتتت صفوف الأعداء، وصار أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في جماعات يقطعون المشركين بسيوفهم حتى دفعوهم من أمامهم. وبعد قتل طلحة أخذ لواء المشركين أخوه أبو شيبة عثمان بن أبي طلحة، فحمل عليه حمزة رضي الله عنه بسيفه فقطع يده وكتفه حتى انتهى إلى عظم الترقوت. ورجع حمزة بعد قتله وهو يقول: أنا ابن ساقي الحجيج، يعني عبد المطلب. فأخذ راية المشركين أخو عثمان وأخو طلحة، واسمه أبو سعيد بن أبي طلحة، فرماه سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه بسهم أصاب صدره فقتله. فحمل الراية مسافع بن طلحة بن أبي طلحة الذي قتله علي رضي الله عنه، فرماه عاصم بن ثابت بسهم فقتله. ثم حمل الراية أخو مسافع وهو الحارث بن طلحة، فرماه عاصم بسهم فقتله أيضا. وكانت أم مسافع والحارث وهي سلافة معهما في جيش المشركين، وكل واحد منهما بعد أن رماه عاصم يأتي أمه ويضع رأسه في حجرها فتقول له: يا بني، من أصابك؟ فيقول: سمعت رجلا حين رماني يقول: خذها وأنا ابن أبي الأفلح. فنذرت إن أمكنها الله من رأس عاصم أن تشرب فيه الخمر، وجعلت لمن جاء برأسه 100 من الإبل. وكان عاصم رضي الله عنه لم يقتل في غزوة أحد، وإنما استشهد في سرية الرجيع. وبعد مقتل هذين الأخوين حمل راية المشركين أخوهما الثالث وهو كلاب بن طلحة، فقتله الزبير رضي الله عنه، وقيل قتله قزمان. ثم حمل الراية أخوهم جلاس بن طلحة، فقتله طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه. وهكذا فإن الإخوة الأربعة مسافع وحارث وكلاب وجلاس أولاد طلحة بن أبي طلحة كلهم قتلوا كأبيهم وعميهم، وهما عثمان وأبو سعيد يوم غزوة أحد. وعند ذلك حمل الراية أرطأة بن شرحبيل فقتله علي، وقيل حمزة رضي الله عنهما، فحملها شريح بن قارض فقتل ولم يعرف اسم قاتله. ثم حمل الراية أبو زيد بن عمرو فقتله قزمان،
فحملها ولد لشرحبيل بن هشام فقتله قزمان أيضا، ثم حملها صواب غلامهم وكان حبشيا فقاتل حتى قطعت يده، فبرك وضم الراية لصدره وعنقه حتى قتله قزمان، وقيل قتله سعد بن أبي وقاص، وقيل علي رضي الله عنهم. ولما قتل جميع حملة الراية فر المشركون مهزومين، ولعنتهم نساؤهم بالموت والثبور. وكما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى في الرؤيا، فإن حملة راية المشركين قتلوا كلهم، وكان المسلمون يلاحقون المشركين ويقتلونهم حتى دفعوهم عن جيشهم. كما هربت النساء اللواتي جئن مع جيش قريش ولم يبق لهن شك في هزيمة قريش، ودخل المسلمون في جيش المشركين وأخذوا يجمعون الغنائم. وكتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين في بيان هذا الحادث: كان أول من تقدم من جيش قريش هو أبو عامر وأصحابه، وكان من أهل المدينة من قبيلة الأوس، وكان شهيرا بالراهب. وبعد قدوم النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة بفترة امتلأ بغضا وحسدا، ولحق بأهل مكة مع فئة من أصحابه، وظل يؤلب قريش على النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين. وحضر الآن معركة أحد مناصرا لقريش ضد المسلمين. ومن عجائب القدر أن ابن أبي عامر هذا، حنظلة ابن أبي عامر، كان مسلما مخلصا، وحضر المعركة مع المسلمين واستشهد وهو يقاتل بشجاعة واستماتة. وكان أبو عامر من ذوي النفوذ بين الأوس، فكان يأمل أملا كبيرا أن أهل المدينة إذا رأوه بعد فترة غياب هذه أطاعوه ومالوا معه حبا له، خاذلين النبي صلى الله عليه وسلم. فكان أول من تقدم مع أصحابه ونادى: يا معشر الأوس، أنا أبو عامر. فقالت له الأنصار بصوت واحد: اخسأ، لا أنعم الله بك عينا يا فاسق. ثم رموه بالحجارة، فهرب أبو عامر وأصحابه فزعين. برؤية هذا المشهد تقدم حامل لواء قريش طلحة في ثورة وحماس، ونادى بمنتهى الكبرياء بأن يبارزه أحد من المسلمين، فخرج له علي رضي الله عنه وقطعه صريعا بعد أن تبادلا بضع ضربات بسيفهما. ثم خرج أخو طلحة عثمان، فخرج له حمزة رضي الله عنه وألقاه صريعا في لمح البصر، فثار الكفار برؤية ذلك وشنوا هجوما عاما، فكبر المسلمون وتقدموا واشتبك الجيشان. باختصار، بعد مقتل حملة لواء قريش تقاتل الفريقان بشدة وحمي الوطيس، وظل الطرفان يقتل بعضهما بعضا، وفي الأخير لم يثبت جيش قريش ولاذ بالفرار. وقد كتب المؤرخ الإنجليزي الشهير السير ويليام موير: تزعزعت أقدام جيش المكيين أمام هجمات المسلمين القوية. لقد حاولت كتائب قريش مرارا أن تهاجم جيش المسلمين من اليسار ومن الوراء، ولكنها اضطرت للتقهقر في كل مرة بعد تلقي مطر السهام من قبل الرماة 50 الذين كان محمد صلى الله عليه وسلم عينهم هنالك بوجه خاص. لقد أبدى المسلمون في ساحة أحد نفس الشجاعة والبسالة وعدم المبالاة بالخطر والموت التي أبدوها في معركة بدر. هذا ما كتبه مؤرخ إنجليزي: كانت صفوف جيش المكيين تشتتت باستمرار، وكلما هاجم أبو دجان بسيف أعطاه محمد صلى الله عليه وسلم لابسا عصابة حمراء ودرعا، نشر الموت في كل طرف وصوب. وكان حمزة يرى بارزا في كل مكان مع ريشة نعامة على رأسه، وكان علي بشعره الأبيض الطويل
والزبير بعمامته الصفراء البراقة مثل البطل الشجاع إليد يحملان معهما الموت والمتاعب للعدو أينما ذهبا. إليد هذا الذي ذكره ويليام موير هو بطل من القصص اليونانية، وكان محاربا شرسا. يقول إن هذه هي المعالم التي تدرب فيها أبطال الفتوحات الإسلامية اللاحقة، ولذلك وقع القتال وكان شديدا جدا، وظل جانب الغلبة مشكوكا فيه لفترة طويلة، لكن أخيرا بفضل الله بدأت قريش تفقد توازنها، وبدأت تظهر علامات الفوضى والفساد في جيشهم. قتل حملة لواء قريش واحدا تلو الآخر، وأمسك 9 منهم لواءهم بأيديهم تباعا، لكن جميعهم قتلوا على يد المسلمين بدورهم كما ذكرت. وأخيرا تقدم عبد حبشي لطلحة اسمه صواب بجرأة وأخذ اللواء، لكن تقدم مسلم وطعنه وقطع يده بضربة واحدة وأسقط لواء قريش على الأرض. ولكن شجاعة صواب وحماسه كانت واضحة أيضا، حيث سقط مع اللواء على الأرض وحاول رفعه مرة أخرى بوضعه على صدره، لكن هذا المسلم الذي كان يعرف قيمة وقع اللواء ضرب صوابا بالسيف من فوق حتى مات. وبعد ذلك لم يتجرأ أحد من قريش لرفع لوائهم. ومن ناحية أخرى علم المسلمون بأمر الرسول صلى الله عليه وسلم فكبروا، ثم هجموا بقوة، فرقوا صفوف العدو وشردوهم حتى وصلوا إلى نساء قريش في الجانب الآخر من الجيش، وتشرد جيش مكة تماما وهربوا من الميدان بعد وقت قليل. وبعدها اطمأن المسلمون لدرجة انشغلوا بجمع الغنائم. قال حضرة المسيح الموعود رضي الله عنه: حدثت المعركة، وبعون الله تعالى وتأييده في وقت قصير هرب 3000 من جنود مكة ذوي الخبرة منهزمين مقابل 650 من المسلمين. وعندما بدأ المسلمون في مطاردتهم قال أولئك الذين كانوا واقفين لحماية الممر الخلفي لأميرهم: الآن انهزم العدو، فلنأخذ الآن أجر الجهاد. فمنعهم الأمير من ذلك وذكرهم بكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالوا: وما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا للتأكيد، وإلا فلا يمكن أن يقصد صلى الله عليه وسلم أن تقفوا هنا حتى لو هرب العدو. وبقولهم هذا تركوا الممر ونزلوا إلى ساحة المعركة، ولهذا العصيان ظهرت عواقب فيما بعد وسيأتي ذكرها مستقبلا. وكتب ويليام مور عن سيف أبي دجانة أيضا: من هو ذلك الصحابي الذي أخذ سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم ودفع حقه؟ قال فيه أنس رضي الله عنه بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ سيفا يوم أحد وقال: من يأخذ هذا مني؟ فبسطوا أيديهم كل إنسان منهم يقول: أنا. قال: فمن يأخذه بحقه؟ فأحجم القوم، فقال سماك بن خرش أبو دجانة: أنا آخذه بحقه، فأخذه ففلق به هام المشركين. أخرجه مسلم، أي أنه أدى حقه. وقد كتب ابن عتبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أظهر السيف طلبه عمر رضي الله عنه فأبى عليه. سأل عمر أولا ثم سأل الزبير، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم أعرض ولم يعطه أيضا، فتأسف كلاهما عليه في قلبيهما. وفي رواية أن الزبير رضي الله عنه طلب السيف 3 مرات، كل مرة أعرض النبي صلى الله عليه وسلم. وقف علي رضي الله عنه ليطلب منه، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم أجلسه، لم يعطه أيضا.
وجاء في رواية أن الصحابة الذين عبروا في هذه المناسبة عن رغبتهم في الحصول على السيف كان من بينهم أبو بكر رضي الله عنه. وفي رواية قال أبو دجانة: وما حقه يا رسول الله؟ قال: لا تقتل به مسلما ولا تفتر به مقابل العدو، أي يجب أن تواجه العدو بثبات. فقال أبو دجانة: أنا آخذه يا رسول الله بحقه. فحين أعطاه النبي صلى الله عليه وسلم هذا السيف فلق به رؤوس المشركين وأخذ يرتجس فيقول: أنا الذي عاهدني خليلي ونحن بالسفح لدى النخيل، ألا أقوم الدهر في الكيول أضرب بسيف الله والرسول. وبعد أخذ هذا السيف بدأ أبو دجانة يتبختر بين الصفين وهو يمشي مشية المتكبر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه المشية يبغضها الله عز وجل إلا في هذا المقام. يقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين وهو يتحدث عن أبي دجانة رضي الله عنه: لما واجه كفار قريش هزيمة عند المبارزة غضبوا وشنوا هجوما عاما، فتقدم المسلمون أيضا مكبرين وتمت المواجهة بين الجيشين. ولعل بهذه المناسبة أمسك النبي صلى الله عليه وسلم سيفه بيده وقال: ومن يأخذه مني ويؤدي حقه. فتمنى كثير من الصحابة نيل هذا الشرف ومدوا أيديهم، بمن فيهم عمر والزبير رضي الله عنهما. وفي رواية أن أبا بكر وعلي رضي الله عنهما أيضا كانا منهم، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم لم يعطه أحدا منهم، وظل يقول: هل هناك من يأخذ هذا السيف بحقه؟ حتى مد أبو دجان الأنصاري يده وقال: أنا آخذه يا رسول الله بحقه. فأعطاه إياه، فتقدم إلى الكفار وهو يتبختر ويمشي مرحا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه: إنها لمشية أبغضها الله إلا في هذا الموطن. قلق لذلك الزبير الذي كان أكثر الناس رغبة في أخذ السيف، وكان يرى نفسه أحق به لقرابته، وتساءل: لماذا لم يعطه النبي صلى الله عليه وسلم السيف وأعطاه أبا دجانة؟ ولإزالة قلقه هذا تعهد أن يبقى مع أبي دجانة في المعركة ليرى ما يصنع أبو دجانة بهذا السيف. قال الزبير: فعصب أبو دجانة رأسه بعصابة حمراء ودخل صفوف المشركين وهو يحمد الله تعالى، ورأيت أنه حيثما توجه قتل المشركين، ولم أرى أحدا جاء أمامه ثم سلم من الموت. لقد شق طريقه في جيش قريش حتى خرج من الجانب الآخر حيث كانت نساء قريش. وفي هذه الأثناء رأى هندا زوجة أبي سفيان تحمس الرجال بقوة وشدة. رفع أبو دجانة سيفه عليها فولولت مستنجدة رجالها، ولكن لم يخرج لنجدتها أحد. ثم رأيت أن أبا دجانة أهوى سيفه بنفسه وتنحى من هناك. قال الزبير: فسألته: ما القصة إذ قد رفعت السيف أولا ثم أهويته؟ قال: كرهت أن أضرب بسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة لا ناصر لها. هذه هي مبادئ الإسلام. يقول الزبير: عندها أدركت أنه هو الذي أدى حق سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم كما يجب.
لقد ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الحادث كله، ثم ذكر: سأل صحابي أبا دجانة: لقد أشهرت السيف على هذه المرأة، ثم لماذا لم تقتلها؟ فقال أبو دجانة: لم يحتمل قلبي أن أستخدم سيف النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة ضعيفة. كتب حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم الصحابة دائما احترام المرأة، ولهذا السبب كانت نساء الكفار تسعى لإيذاء المسلمين بجرأة أكبر. وبالرغم من ذلك كان المسلمون يتسامحون مع هذه الأشياء. هذه إذن هي مبادئ الحروب الإسلامية، وسأتناول هذا البيان في المستقبل بإذن الله. استمروا في الدعاء من أجل الفلسطينيين أيضا. إن الظلم يبلغ منتهاه يوما بعد يوم، بل إنه يزداد. نسأل الله أن يبطش الآن بالظالمين وييسر أمور أهل فلسطين المظلومين، وأن يهب الحكمة والعقل للدول الإسلامية حتى يكون صوتها واحدا وتسعى لأداء حق أخوة المسلمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.